خسرنا اللقب. لا يوجد لي تعليق. هذه كرة القدم، هذه سيناريوهات كرة القدم. مبروك للمنتخب السنغالي. كانوا يستحقون، والإنسان يعيش هكذا، عيش رواقي، عيش رواقي. يعني لم تفوز بها هذه المرة، ستفوز بها المرة المقبلة. وتقبل الخسارة. تقبل الخسارة هو جزء من اللعبة أيضا، فهمتموني؟ فهارد لك لكل اللاعبين، والله كلهم قدموا ما عليهم، كلهم كانوا رجال، كلهم كانوا وحوش في الملعب. أنا بالنسبة لي لا ألوم أي لاعب من اللاعبين، حتى دياز وقد أضاع. والله لا ألومه، ما أخرجوه من المباراة، أرادوا أن ينسحبوا. فعاد الإنسان عليه أن يتقبل. وهذه هي كرة القدم. لا، لم يسجلوا التعادل. الوالد عندي يشاهد. لو سجلوا التعادل لسمعت الوالد يصرخ. العائلة عندي جالسة تشاهد المباراة في الغرفة المقبلة، فهمتم؟ فالحمد لله، الحمد لله، الحمد لله دائما على كل حال. أنا فهمتموني؟ فعاد فازوا علينا، لا مشكلة. أي واحد سيشجع السنغال وسأراه يمدح السنغال سأعطيه بلوك. وأنا صريح معكم. أي واحد سأرى ضدنا، يعني أنا غاضب من المباراة، فاتح البث لتغيير مزاجي، الله يجعلني أعطي بلوك للبث بأكمله. الله يجعلني وأعطيكم بلوك بأكملكم، أو سأنزع التعليقات. هذا ليس الوقت المناسب. تريدون أن نبدأ أسب؟ خسرنا، دعوني أنسى المباراة، دعوني أركز في شيء آخر. يا رجلي هدف، هدي علينا يا هندي أشقر، هدي علينا. دبليو للسنغال، أو تبا للسنغال ولاعبيها. الرجل الوحيد في السنغال هو ساديو ماني. كل لاعبي السنغال زونات، عاهرات، صغار، خوال. الوحيد الرجل فيهم هو ساديو ماني. تقبل الأمر كالرجال، بقي في الملعب، أخبر لاعبي المنتخب أن يبقوا. هذه هي الرجولة، هذه هي الرجولة. وإذا كتب لك الله شيء، إذا كتب لك الله شيء، حتى لو كان العالم بأكمله ضدك، فمع السنغال كتب له الله هذه المباراة. ضربة جزاء في الدقيقة الأخيرة تضيع بتلك الطريقة، وبعدها يسجلون الهدف. يعني أن الله كاتب لها هذه المباراة. فمهما فعل لاعبون، مهما أدى لاعبون، حتى ولو أنزلنا مارادونا وزيدان لم نكن لنفوز، لم نكن لنفوز. مبروك السنغال. مبروك، مبروك للإخوة السنغاليين. اسمعوني، ما أفعله الآن أنا وما يسمى استغلال الفرص. دياز مخنث. لا والله، لا والله، والله دياز قام بما عليه. يا أخي أخرجوه من المباراة. ما قام به لاعبو السنغال كان لإخراجه. أخرجوه من المباراة فما أضاع. هل عندنا أشياء أخرى نتحدث عنها غير مباراة العار؟ هل عندنا أشياء نتكلم عنها غير مباراة العار؟ إبلاع القوم. لهذه الدرجة تحقدون علي؟ لهذه الدرجة تتمنونني أن أبلع وأنا القوم وأن ترى لا أتم والله. لم نفوز بالكأس هذه، غاضب قليلا، صحيح حزين قليلا، لكن ليست نهاية العالم. أنا أخبرتكم كرة القدم بالنسبة لي هي وسيلة سعادة. إذا فزنا سوف أسعد، إذا خسرنا لن أجعلها تكون السبب في تعاستي وحزني وغضبي فسوف أتقبل الخسارة وأصفق للخصم وأمر إلى شيء آخر وأفتح صفحة جديدة. هناك مليون بطولة قادمة. يعني دائما ما أخبركم بهذا، دائما ما أقول لكم هذا، ودائما ما هندي أشقر. والله بونو الرجل الوحيد، والله كلهم كانوا رجال. أنا من ما شاهدت في المباراة والله كلهم لعبوا برجولة، ولكن كانت للمباراة حيثيات أخرى. 50 سنة بدون لقب عادي. هل ألقاب كرة القدم هي ما ستجعلنا أحسن بلد؟ هل ألقاب كرة القدم، الحب لبلدي مرتبط برفع الألقاب؟
حلقات الأنمي لو تسمح، ودعونا نحصل على الأموال أولا، وحسن الوضعية الاقتصادية، أرفع الوضعية الاقتصادية، وبعدها صفر الحكم. أنا أصفق وأحيي المدرب المغربي وأحيي اللاعبين، لاعب، وأشكر الجماهير، أشكر الجميع لأن كلهم قاموا بواجبهم، كلهم قاموا بما عليهم. بطولة رائعة، قدمتم ما لديكم من أداء، ومبروك لساديو ماني لأنه رجل، مبروك لساديو ماني لأنه لم ينسحب وليس عنده أخلاق الجبناء. انتهى. والله لا أعرف كم ساعة اليوم، لا أعرف ما هو موضوع البث أساسا اليوم. المهم أنا ماني شخصيا احترمته، الرجال يحترمون حتى ولو كانوا ضدك يستحقون الاحترام، لكن البقية لا والله لمزبلة التاريخ. هذه الفيديوهات رأيناها. كريستيانو مع النصر، عادي يا هندي أشقر، عادي. هذه وضعيتي أنا مع المنتخب المغربي، كلما شجعته تكون هذه النهاية. عنوان البث دعوه بث اللطميات والحزن على المنتخب المغربي. غيروا العنوان، اللطميات والحزن على أو أرسل أموالك كي أنسى خسارة المغرب. نحصل على أموالكم. استغلال الفرص يا أخي، والإنسان يجب أن يستغل أي نوع من الفرص. يا رجل متأخر عن الجدول الأنمي، يا رجل دعني اصبر تتحرك العجلة الاقتصادية، وعندنا سهرة طويلة، لدينا سهرة من أطول ما يكون يا رجل طويلة، لدينا سهرة من أطول ما يكون يا رجل طويلة. كل العائلة عندي حزينة، الكل حزين، كلهم حزينين إلا أنا مثل الملك فاتح بث وجالس مستأنس وعادي كأننا لم نخسر أي لقب. والله هكذا أريدكم أن تواجهوا الحياة. لما؟ ماذا سيفيدني الحزن؟ ماذا ستفيدني البكائيات؟ ماذا ستفيدني اللطميات؟ ماذا سيفيدني؟ هل خسرنا حياتنا؟ كلها على بعضها بطولة كرة قدم. أيوة كده دلعوني أيوة كده دلعنا يا هندي أشقر. دعونا ننسى الخسارة. هل من شيء سينسيك الخسارة أكثر من دخول الأموال حسابك البنكي؟ هل من شيء سينسيك المرار أكثر من المال وهو داخل حسابك؟ لا والله. لا هندي أشقر دبليو هندي أشقر دبليو. شكرا زهير، الله يرفع قدرك، بالله عليكم اشكروا أخانا هندي أشقر. والقوم كنت شجعت مصر، عادي. شاهد ديس داعس نزل، وهذا كان ديس جديد نشاهده، لا أريد أن أشاهد الديسات من عصر البرابرة الأقدمون. والله هذا أنا، هذه رحلة حياتي وقصة حياتي مع المنتخب المغربي من بداية ما أشجعه. في 2004 خسروا نهائي، بعد 22 سنة خسروا نهائي، في بطولات ماضية كنا نلقم. هذه مريرة لأنها في بلدنا ووسط جمهورنا ولكن عادي. أنا شجعت السنغال لأني أحب صاديو. شجع من تريد. يوكوسو واتاشي نو سول سوسايتي هادو نو 99. صاديو ماني يجبر بخاطري. دبليو ماني صاديو ماني دبليو لي ماني.
ايوه، اتوقع الان الشاط سيصير الدعم سيصير باسماء لاعبي السنغال، باسماء مدرب السنغال. يدعم واحد اسمه زنجي داكار، داكاري السنغالي الاعمى. هذه هي الاسماء التي ستاتي. يا العار. يا المنكح في المفرح، يا المهزله. ايوا، ترى لقطة عادية من سبيد. هذه لم يكن يقول لكم يا الإخوة في الجزائر يدكم فيه، لم يكن يقول لكم يدكم في الحنكليس. هو أخذ ذلك الكالسون الذي لبس اشتراه من عندكم في الجزائر، الكالسون صناعة محلية بوليستر، جعله يحك الغالي. المرة المقبلة إذا أتى عندكم سائح وتبيعون له كالسون، بيعوا له كالسون يكون قطن يا أخي لكي لا يحك. هل رأيتم كالسونات البولي؟ لهذا أنا لا ألبس كالسون، لهذا أخرج بدون كلاسين الحمد لله، لكي لا أحك في الأماكن العامة. وسلكنا لك يا سبيد، قلنا مرة، قلنا حكك مرة يعني عادي، وتحب مرة ثانية، وهذه المرة طولت. كل هذا حك، حاولنا نرقع لك، حاولنا نجلب شيء ونجعل الكالسون من البوليستر هو السبب. إذا لا مقصودة، هذه مقصودة، ما لا يمكن، لا يمكن، هذه مقصودة، هذه مقصودة يا معلم. يعني الأولى الثانية والثالثة لا. واحمد ربك لم ينكحوك، احمد ربك لم يقطعوه ويضعوه لك في فمك. تجالس تحك أمامهم، هناك نساء العالم بأكمله يشاهد. لم يأتيك حك الحنكليس والحكة في الحنكليس إلا الآن. يا العار، يا العار، والله رجل الذي رماه بتلك، يعني هي حركة عادية، ولكن يا أخي تكرر فيها، لا تكرر فيها. أيوة، وتستحق. أنا جالس أدافع عنك. لا تستحق يا أخي، تستحق. احمد ربك أنك خرجت سالما من هناك، احمد ربك. أيوة، ولا زال 44 ثانية وأنت تحك فيه. والله يستحق، يستحق. وأكذب عليكم، أنا في الأول كنت أقول أن الجماهير ظلمات، كنت لا يستحق. مع تصرف غبي، برجولة، تصرف غبي. هو الأمر يعتمد هل ضربوه قبل هذا التصرف أم هذا في النهاية. أنا لا أعرف متى حصل هذا، ولكنه تصرف غير محترم. مرة مرتين ودقيقة وأنت جالس تحك فيه، دقيقة وأنت ما هذا. والله لا أريد رؤية الزلوج بعدما نكحنا السنغال. كلما رأيت زنجي سأتذكر مهاجم السنغال وهو يسدد تلك الكرة، كانها ضربة مخلب النمر. عاد عدالة السماء هبطت على الرباط، نكحناك ولم ندفع لك فهبطت علينا العدالة. ولو كنت أخبرتني لأعطيتك الثمن. والله هل تريدون أن أغلق هذا البث؟ أنا فاتح لكي أنسى المباراة، أو أن أغلق التعاليق. ولا داعي لاستفزازات عدالة السماء أو عدالة الخرا. واحد خاسر منتخبه في نهائي منظم في بلده، يا قول هارد لاك يا سرت تقود. لا تضحكوا معي، غدا يضحكوا معي، غدا يضحكوا معي. اصبر، انا سأبدأ بإعطاء باندات. هذا إلياس أول واحد أعطيه بان. اصبر، لا تعطيه تايم اوت، انا سأعطيه بان.
هارد ديك هارد لاك. لا خليك اصبر. من يريد ان نعطيه بان لكي نرتاح منه ونكمل البث مع من سيفهمنا. اعيدوا لهم التعليقات، اعيدوا لهم، ولكن اذا رايت احدا ساعطيه بان بنفسي. لا تذكروني بالمباراة. انتهى. دعوني افتح صفحة جديدة. الذي فيه يكفيني يا اخي. نحن لاقينا من الخسارة ولاقينا منكم. يلا يا المهزلة. والله انا تخطيت، فقط لا تتذكروني. اقول لك شيء يفرحك. اخبرني ما الشيء الذي سيفرحني. دعنا نسخر منك. اسخر مني غدا اكون هدأت. برشلونة خسروا الان يا رجل، ولو خسروا مليون مباراة. بعيدا عن المباراة، انت كلما قلت ايوه هذا انا ابدو ملك مخنث صراحة. يبدو كني أحد أولئك المازوخيين. في الصباح عندي هيبة، في الصباح عندي كاريزما، في الصباح أنا حاكم الدولة، وفي المساء مازوخي حبيبتي تجلدني. لا الستايل لا يتناسب معي. من هو هذا جاك لانج هذا؟ أنا أول مرة أسمع بهذا الاسم، أول مرة. السلام عليكم. فيديو دقيقتين يا رجل. والله هذا سبيد وجه نحس هذا الزنجي. لا تشتري العبد إلا والعصا معه، إن العبيد لأنجاس مناكيد. أتانا بجنابتي من الجزائر. إيوا متابع جوجيتسو كايسن قاموا في وقت سابق بتوقيع عريضة على موقع change.org باعتماد توكا دونكا كساوند تراك لمشهد هاكاري ضد كاشيمو. صعبة، لأن هذا النوع من الأوستات عليه حقوق. استوديوهات الأنمي تفضل أن يجلبوا ملحن ويلحن لهم هذا الملحن أوست خاص بالأنمي على أن يجلبوا أوست موجود مسبقا، لأن الحقوق والكابي رايتس غالية جدا. وللمخرج نظرة. المخرج هو الذي يتخيل المشهد، فلا يجب عليك أن تفرض على المخرج استعمال شيء معين. كي دراماز اليو اس اي شوز كلاهما خرا. وال10 دولار التي أرسلت هي الأفضل من لا شيء، هي التي هدأت قلبي قليلا. يعني الشيء الوحيد الذي يسعدني هي هذه 90 دولار التي حصلت عليها يا أبو حسين. غير ذلك لا. الكيدراماز خرا والمسلسلات الأمريكية خرا. فالمسلسلات الأمريكية كلها بروباغندا، كلها شذوذ، كلها مثلية، كلها حلب، كلها ملل. والكيدراما أيضا. الكيدراما تكون القصة يمكن أن تنتهي في كم؟ تكون القصة يمكن أن تنتهي في 10 حلقات يحلبونها ل20 حلقة. فلن أختار أي درب منهما، سأختار الأنمي الياباني. عاجل فيلم كيميتسو نو يايبا يفوز بالفيلم الأفضل لدى المعجبين. أيوة دعونا نرى ماذا فاز به كيميتسو نو يايبا. الفيلم المفضل لدى المعجبين في روتين تومايتوس. والله فيلم ميح، شاهدته قبل أسبوع تقريبا، وجيد ولكن ما 7/10. ليس بتلك العظمة الذي يصورونه، نفس جودة إنتاج الحلقات. أنا كنت أعتقد أنه سيكون شيء واو. كلما زادت الجلسة يعطونك فلاش باك، كلما تحسنت الأوضاع يعطيك فلاش باك خرائي. فيلم كيميتسو نو يايبا سيعجب المراهقين والمراهقات، هو سيعجب البنات، سيصيد جو البنات لأن الكاتبة بنت. حقائق خاطئة متداول محمد رمضان سيغني مع زوجة إيريك ترامب. من يستمع لمحمد رمضان؟
لا صوت لا صورة، أغانيه زبالة. تتخيل نفسك مشغل أغنية لمحمد رمضان وتغني معها؟ كيف صار مغني أصلا لا أعرف. حليب الشوكولاتة طلع من البقر البني، وهذا اللي فكروه 70% من سكان الولايات المتحدة. في استطلاع عمله مركز الابتكار للحليب الأمريكي، تبين إنه 23 مليون شخص بالولايات المتحدة بيعتقدوا إنه حليب الشوكولاتة بيجي من البقر البني، وهذا الإشي الآن من المفترض أن نضحك على الأمريكيين على أنهم أغبياء وعلى أنهم غير متعلمون وعلى أنهم هذا النظام الذي يجعل لك 23 مليون أمريكي يعتقدون حليب البقر من البقر البني هو نفسه الذي جعل أمريكا هي أقوى دولة في العالم. هذا دليل على أنك لا تحتاج إلى شعب بأكمله متعلم، بل تحتاج إلى نظام يصنع لك نخبة، وهؤلاء النخبة هم من يسيرون ليكون عندك بلد ناجح. أظهر فراغ ضخم في معرفة الأمريكيين بأساسيات إنتاج الغذاء. يعني في ناس متخيلين إنه في مزرعة سرية فيها أبقار بيضاء للحليب العادي وأبقار بنية للحليب بالشوكولاتة، ويمكن في أبقار زهرية لحليب الفراولة كمان. لا، أبقار زهرية للحليب بالفراولة هذه جديدة هذه. والنتيجة بسرعة الضوء صارت حديث في السوشيال ميديا، والناس تساءلت إذا هاي معلومة جديدة ولا دليل على تدهور الثقافة الغذائية في جديدة هذه. ايوه، الامريكيين عموما الافرج امريكا ليسوا بذلك الذكاء. هذا انا جنرال الطولارات. الصورة التي اخترت ضعيفة. انا اسف، لا ابدو كجنرال هنا، ابدو كمدعي، وحتى الزي العسكري لا يناسبني. وعموما اي واحد رايت عنده زي عسكري هكذا كله مدجج بالاوسمة وغيرها، نعود مثلا الى بورتريات نابليون. نابليون فاز بحروب بعدد شعر رأسي. نابليون ارت. هذا نابليون واضع وسام او وسامين. وسام واحد هو الذي لديه. وتجد لك جنرال لم يشارك في حرب وعنده 50 وسام شجاعة. من اين جلبت انت هذه الشجاعة؟ ما الحروب التي شاركت فيها؟ وسامان كافية وافية. ملك الجليد مع فين وجهك. مسوي دافور الحين قال لك معطيني ظهرك، ما تبي تغششني يعني. قسم بالله في الصرف لا اجيب ماسوره قب امك بيها. مسوي دافور الحين قال والله فات سال البرايم الخاص به مثل برايم الليو في البرنابيو. هل تتذكرون تلك المباراة؟ ريال مدريد 2 برشلونة 2 كانت في البرنابيو، فالليو خسر حذاءه وذهب وسجل هدف، نكح مارسيلو وبعدها رفع القميص. هذا هو برايم فاتسال، برايم ليو في البرنابيو. اهلا لؤي، اهلا. لا ضع رأي يقلل من المرأة في تويتر وانظر إلى عداد حسناتك. ضع رأي يخبرهم بضرورة فرض الحجاب على النساء في الدول العربية في الأماكن العامة، وسترى الحسنات كيف ستقفز حتى ولو حسابك فيه متابع واحد. هل تريد أن تصل إلى 1000 في تويتر؟ 1000 هي لن تكون لايكات، هي كلها ستكون مسبات، وستسب بطرق، ستنعت بالخول، ستنعس بصغير القضيب، ستنعس يعني كل أنواع السب سوف تسب بها. فجرب. النسويات في تويتر عندهم جروبات دعم. المعنى الحقيقي سينكحوك. أبعدوا عني هذا صرصور سبيد. سلومو يوجه نصيحة. فاروق المغربي يدور حرش، شوف آخر بوست نزله. يعني هو يدور مشاهدات. والله لا أهتم بك، أقسم بالله لا أهتم بك. أنا لا أدور مشاهدات، أنا يهمني الدعم، أنا تهمني الدونيشنز، أنا تهمني الأموال. لم يسبق أن أتاني فلس واحد على حسك، لم يسبق أن أتاني درهم واحد وأنا أعمل رياكشن أو أرد عليك. وجهك مثل صلعتك، وجه فقر يا رجل. أما المشاهدات لا تعنيني، المشاهدات لا توكل عيش، لا يدفعون لي لأجل المشاهدات، ولست أنا من أبحث عنك.
انظر في سيرفر ديسكورد سجلوا لك لقطة ووضعوها لي. أما المشاهدات أقسم بالله لا تهمني، إلا إذا كان ستجلب لي مال سأهتم بها. بني آدم المشاهدات حقته تجي على الأشياء التفاعلات اللي هو يعملها. ف نصيحة الفاروق المغربي خلينا نكون أصحاب. تعال، أنا وأنت أصدقاء، وإذا تريد الهدنة تعال مرحبا مرحبا، أصير أنا صديق معك عادي، لا مشكلة لدي. واضح إنك أنت إنسان واعي، فبلاش تخلي أشهد من هنا الآن سلومو هو ملك الراب في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، أعظم من غنى الراب وأفضل من غناه، الخليفة الحقيقي لتوباك. توباك أمارو شاكور بعدما كان يحتضر بعدما أصيب بتلك ال5 رصاصات أخبر وصيته لي 2، شوغ نايت وسنوب دوغ. للأسف شوغ نايت الآن في السجن، وسنوب دوغ الماريوانا أذهبت عقله فلم يتذكروا النصيحة، ولكن هو نصحهم سيظهر أصلعاني من المملكة العربية السعودية من قلب الصحراء وسيكون ملك الراب القادم. أنت الملك وأنت الأعظم. المشاهدات هي اللي تجيب راسك. خلينا نكون أصحاب أحسن وجيب مشاهداتك بعقل أحسن. وعادي والله أنا مستعد أكون صديق لك، إذا تريد نتقهوى ونتكلم لا مشكلة لدي. هل تعتقد أنني من الناس التي تشخصن ويسخر مني وأسخر منك؟ أنا أنصحك بشيء، كمغني راب لا تظهر كثيرا فقط، يعني هذه هي نصيحتي لك، هذا سيساعدك أكثر. كلما ظهرت أكثر خصوصا وأنك مغني راب في الكلاشات والبيفات ستعطي لأعدائك ثغرات لكي يهزموك. موفق في مسيرتك، واعتبرنا صرنا أصحاب، لا نتكلم عنك لا تتكلم عني. رأيتم السلام، لا داعي لحروب سأستنزف فيها مواردي. أقصى عدد يمكن للمرأة إنجابه مسجل باسم فالنتينا فازيليف الروسية التي أنجبت 69 طفل عبر 27 ولادة. المصنع عندها حلال، هذا المصنع لديها شغال، وهذه أيوة كان معظمهم توأم. لما 69؟ لما نحن ما قصة هذا البت مع هذا الرقم 69؟ لما دائما 69؟ لما أي شيء وضعنا فيه قدمنا يجب أن نجد هذا الرقم 69؟ أيوة. دخلت في قتال قناص المهابل، مبروك خسارة المغرب، والله إني فرحت لك يا الإفريقي. المفروض تقول حزينت لك، صحيح اني افريقي ولكن انا اكره افارقه جنوب الصحراء، انا عنصري نوعا ما. دخلت في قتال مع ساموراي، وبدل ما يواجهك بشرف اعطاك بغدره في سيف كاتانا في طيبه قلبك. ايوا ولن يعطيك الساموراي سيف الكاتانا في طيبه قلبك الا اذا هربت، لان لا يمكن ان يوجه السيف لطيبه قلبك، هذا يعني أنك جبان وليت الأضبر، فعندما تهرب تولي الأضبر تستحق. Nice one. Nice one. حتى جيفري إبستين كان يعرف بالفين بويز، لم يكونوا في ذلك الزمن. هارد لك، ولكننا كنا أفضل برجولة. تريد الحق؟ نعم كنتم أفضل. السنغال لعبت أفضل منا، يعني برجولة بدون حيادية، أما كانوا أخطر منا، لعبوا كأنهم هم الذي كانوا في ملعبهم، نحن كأننا لم نلعب في ملعبنا، وهذا والله أغضبني. هل ظلمكم التحكيم؟
والله التحكيم قام بدوره، لا علينا لا عليهم. لا أعتقد أن التحكيم ظلم أحد. مدربهم كان براغماتي، أخرجوا لاعبين من المباراة في ضربة الجزاء وفازوا. وكرة القدم تحسم بالتفاصيل الصغيرة. علينا أن نفخر بلاعبينا، علينا أن نفخر بأداء فريقنا، علينا أن نفخر بما قدمنا. قدمنا كل شيء، الكرة لم تريدنا وعاد. أنا من عندي لا يجب أن نتحجج. اللاعبون لم يقصروا، قاموا بكل ما لديهم، وحتى لو انسحبوا ولو لا داعي ذلك شيء من جزء من كرة القدم. هل كان هدف السنغال الملغي هدف صحيح؟ لا، لأن الحكم مصفر قبلها. الحكم قبل أن تدخل الكرة المرمى مصفر خطأ، وعودوا مارك بالبلانتي. اسمعوا، هذا جزء من كرة القدم. أنا لا أحب التباكي، والحكم ظلمنا، الحكم ظلمهم، هم كانوا أفضل منه. لا فيها حكم ولا فيها كذا. انسحبوا من المباراة وأخرجونا، لاعبون هم الأغبياء. عندما خرجوا من المباراة نبقى نحن ساكتين. لما تذهبون تتكلمون معهم تقولوا لهم عودوا؟ وتركوهم يخرجون تحسب لنا 3-0، وتركوهم ينسحبون. لما تخبروه تعال وعد وأكمل المباراة؟ أراد ينسحب وتركهم ما تنسحب. ما علاقتك به وبانسحابه؟ أنا هذا هو الذي لم يعجبني، هذا هو الشيء الذي كرهته. لما تذهبون عندهم وتخبرونهم عودوا؟ فائزين 3-0، هذا هو القانون. لما فهمتموني؟ ولكن هذه كرة القدم، كل ما حصل جزء من كرة القدم. وأنا أحيي ساديو ماني على رجولته، لأن ساديو ماني لم ينسحب وأخبر اللاعبين تعالوا عودوا. هذا ما يسمى بالرجولة. ودياز كبار اللاعبين ويضيعون. ما وقفت عند دياز. عظماء اللعبة وأضاعوا، ميسي وأضاع، كريستيانو وأضاع في نصف نهائي دوري الأبطال، كاكا وأضاع في نصف نهائي دوري الأبطال. المدرب قام بما الكل قام بما عليه صراحة. هم كانوا أفضل منا، منظمين أكثر منا، شجعان أكثر منا. سأخبركم الدليل على أنهم كانوا أفضل منا. ياسين بونو، الشوط الأول ياسين بونو صد هدفين محققين. على الدقيقة الثالثة رأسية كانت عبارة عن هدف، ياسين بونو صدها، وانفراد صده انفراد مستحيل. فعندما يصلون لمرماك بهذه السهولة، بينما أنت لا تهدد مرماهم، أنا آسف، وأنت تلعب في أرضك وبين جمهورك، وتلعب للخلف بين أرضك وبين جمهورك، لا تفرض أسلوبك بين أرضك وجمهورك ويلتهمونك كرويا، فتستحق الخسارة، تستحق. ما بعيدا عن كل ما حصل خارج التفاصيل، تلك التفاصيل لا داعي لكي نبقى وراءها. مبروك لهم. وأنا دائما ما أؤمن إذا كتب لك الله شيء ما فستحصل على ذلك الشيء. إذا كتب لك الله الفوز بالجائزة، إذا كتب لك الله رفع التروفي، مكتوب لك. ليست مكتوبة لنا، هارد لك. أنت هل بث سبيد جيد في المغرب؟ والله شاهدت بعض اللحظات كان رائع. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله أنتم تساعدوا. هذه بنت، هذه ولد. تخيلوا معي أن هذه ولد. انظروا جيدا، هذا الكائن الذي ترونه أمامكم ولد. دققوا جيدا. يوم نقول لكم أن أقذر وأعفن وأسوأ وأزبل وأزنى صناعة هي صناعة الأنمي، فهذا من الأشياء التي هذا ولد. الفيديو في ذمتك، أنزله وقل أن السنغال كانوا أفضل منكم لا، لن أنزل شيء. خسرنا انتهى. طوية المباراة بالنسبة لي. عندي أشياء أهم، عندي أشياء. هذا ماذا جرى له؟ ألقى معاه سبيد، وعادي إذا قام معك أكبر ستريمر في العالم لا يقلل منك. أكبر ستريمر في العالم، لست أول واحد أو آخر واحد سيقمع. عندما تكون أنت أكبر ستريمر في العالم واقمع من تريد.
العالم يمشي هكذا. القوي من حقه أن يفعل ما يريد. سبيد خاف. سبيد خاف. سبيد خاف. سبيد خاف. اقتراح روسي بحظر GTA 6. لا أعتقد أن الروس سيحضرونه. لا أعتقد، على معرفتي بالروس وعلى فهمي للروس، عندهم ستريمرز وعند الروس من أكثر الشعوب الذي يعشقون ألعاب الفيديو جيمز، وأكثر المحترفين في ألعاب مثل كاونتر سترايك هم الروس. الروس لا تهمهم الحرية، لا يهمهم بوتين ليحارب العالم بأكمله، فقط لا يقطع عنهم الكاونتر سترايك وألعاب الفيديو. فلا أعتقد ولا أتوقع يعني بصراحة تامة أنهم سيحضرون اللعبة. من هذا؟ لماذا يتكلم عني؟ وطوينا الصفحة نحن، لما كل مرة يخرج لنا واحد يتكلم عنه؟ لما بعدما تطوي صفحة يأتي واحد ويذكرك ويعيد تذكيرك بالماضي؟ السلام عليكم. ودي أوصل رسالة لسلومو. يا سلومو، أنت ما أنت بحاجة أنك تثبت أي شيء لأي أحد. أيوة، أنت مرة يعني وصلت وعندك جمهور وعندك ناس تحبك، فما أنت بحاجة أنك تخش مهاترات مع أي أحد. الشيء الثاني، فاروق المغربي ترى من أجمل الشخصيات والله العظيم. والله شكرا لك. هذه أنت الجميل يا أخي، وأنت الطيب، لن أكمل هذا الفيديو وبالتوفيق حتى لو شتمتني، طالما قلت أني جميل. والله لا جميل سواك، الجميل هو من ربك. لا أستطيع أن أشاهد واحد يمدحني. لا فريري، لا أحبها، ليست من نوعي، ليست من نوعي، مسطحة. أنا أحب أن أجد أين أمسك. وضعتم لي صورة، ضعوا لي صورة مع واحدة تستحق، وفريرين عجوز ومملة، لن تعجبني. And the favorite, and the award for their favorite movie goes to سيكو سيكو. سيكو سيكو؟ what the fuck؟ أيوه، عاجل. محافظ البنك اليمني يقود سيارة ويدعس 4 فقراء ويعلق. عندنا الكثير منهم. أيوه، لا أعرف هل هذه نكتة أو مزحة ولكن لا أعرف. مثل هذه الأشياء نتجنب التعليق إلا إذا تأكدنا أنها حقيقية ونتحدث بعدها. والله سبيد الزنجينة حسنة. هذا الفيديو لا حول ولا قوة إلا بالله. لا يفتح لهم بث أنت، لا يفتح بث وأنت حزين تريد أن تنسى خيبة أمل المنتخب. تجد زنجيا كحك، تجد زنجيا تضعك في الزاوية. يا نار، يا المهزلة، يا المنكح في المفرح. ماذا؟ Go faster horse. لما الرجال صاروا يضعون فيديوهات تهينهم؟ أحاول أن أفهم لما إنسان سيضع فيديو يتم إهانته فيه وسيقوم بتصرف يتم إهانته فيه. هذا الخراء، لم ينتشر هذا الخراء، ولما نتحدث أساسا عن هذا الخراء؟ يعني حلقة فيت سترينج فيك. تتحسن العجلة الاقتصادية قليلا، إذا تحسن الاقتصاد في البث وحصلنا على أموال سنشاهد فيت سترينج فيك. إذا بقيت الأمور
غير جو وشوف الفصل. النائب العام للحزب الكلاشي. كم تدفع؟ كم مستعد أن تدفع؟ ألا يكفيك 100؟ لا أنا طماع طماع. لو وردنا 100 لفتحنا تيك توك يا رجل. طماع وحس اليوم يوم رزقي. لا أعرف لما وحس تأتيني ضربة مباركة. خذوها من عندي، سيأتيني دعم خيالي اليوم. كيف؟ متى؟ لعل؟ لعاسى؟ من أين تأتيني كل هذه الثقة؟ أشم رائحة الأموال، لا أعرف. خذوها من عندي، سيأتيني رزق. كيف؟ لا أعرف، والله سيأتيني رزق بإذن الله. ما هذا؟ حتى هنا 69. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا يا المهزلة، يا المنكح في المفرح. ها هو الرقم يطاردنا في كل مكان وكل زمان. تفاروق ردة فعل على السلوم من يريد أن ينشر البث ينشر، ما لا مشكلة عندي. انشر، والله هذه تبقى أفخم صورة لي. هذه أكثر صورة عندي فخمة، يعني أبدو فعليا جنرال قائد عسكري. ريو من سكونة بعدما قطع جوجو ساتورو إلى نصفين. أيوا خخا دونوفان. هذا الشيء الوحيد الذي يسعدني. تخيل حتى منتخب بلدك سيجعلك تعيس، حتى منتخب بلدك سيجعل الدمعة تنزل من خدك، ولكن الأموال لن تخونك، الأموال لن تتركك. حتى حبيبتك ستخونك، حتى حبيبتك ستتخلى عنك، حتى حبيبتك ستطعنك في الظهر، لكن الأموال وأليرت الدونيشن دائما سيكون موجود معك، دائما سوف يجعل قلبك دافئ. عاشت الأموال ولا عاش من خانهم. عاشت الأموال. بيج دبليو ماني. ماذا؟ من الجودة لما أبدو كأنني جاف فيلم إباحي ياباني رخيص عليه ضباب على وشوش الشخصيات. لا تضعني مع نامي، لا أحب بنات ون بيس، ليسوا جوي. تعريف الثقافة، كيف تصير مثقف؟ لا أعرف ولست مهتم. أيها الدائر لا تطمع، تابع أنيمي. اصبر نكمل الهدف، وحس نكمل الهدف. اصبر وحس سيأتي كرماء سيضربون يا أخي. والله أشعر بأن هناك ضربات، أشعر بأن هذه 200. لا تقولوا عني طماع، إحساس ما بداخلي يخبرني بأن الهدف سيكتمل. السنغال دبليو، دبليو السنغال، دبليو عاشت السنغال ولا عاش من خانه. وعادي أنا استغلال الفرص. في دايز جون لم ألعبها كثيرا فلا أستطيع أن أخبرك. $100 سأدفع ثمن فيزا السعودية، لأني بعدما سأنزل في السعودية أنا مطالب بدفع ثمن الفيزا. فأنا فاتح هذا البث لأجل تكاليف الفيزا، لأجل مصاريف فيزا عند الوصول. فعاش الطمع. نعم المنتخب لن يدفع لي ثمن الفيزا. الفوز بالمنتخب لا، بعد غد مع 8 مساء إن شاء الله عندنا. ستعمل ستريم في السعودية؟ أعتقد سأعمل، ضروري أعمل ستريمات هناك، ضروري ومؤكد. أنا أعشق ما أقوم به، أنا أستمتع عندما أقوم بالستريم. ماكو شيء اسمه كب جنسي الان علميا. لما تناقش الناس يقول لك ماكو شيء اسمه كب جنسي. اذا فلسطينيات صار شيء استراتيجي، وانا ازعم انه استراتيجي. والحاله التي تصيبني كلما رايت حسناء، والحاله التي تصيبني كلما رايت مؤخره او رايت اتداء كبيره،
والحرمان العاطفي 29 سنة، والحرمان الجنسي الذي أنا فيه. كيف ماكو شيء اسمه كبت جنسي؟ من أين جلبت دراسة العار هذه؟ من أين جلبت هذه الدراسة؟ رانا البت 90% فيه كبت جنسي ويقول لك لا يوجد شيء. يجي ومخطط له، وبدأ من أيام فرويد ويا رايش تلميذه، وكانت بدايات اكتشاف هرمونات منع الحمل. وكان يوقف في مصانع النمسا يوزع على العاملات اللي جايين من الريف عشان يشتغلون في المصانع، يوزع عليهم حبوب منع الحمل ويقول لهم لا تحبسون كبتكم الجنسي، طلعوه برا. وهو اللي اخترع قضية الكبس الجنسي. ماكو شيء اسمه كبت جنسي الآن علميا. والاغتصاب لما واحد يغتصب واحد. جوزيف، هل شاهدت باني جيرل سيمباي؟ نعم شاهدته. هو الهدف يقترب، الهدف يقترب. والاغتصاب الذي يحدث ليس بسبب كبت جنسي. لما تناقش الناس يقول لك ماكو شيء اسمه كبت جنسي، بل انه تجرأ اكثر، قال ان البنت تميل لابوها والولد يميل لامه وهذا ميل كذا. وضخمت القضيه الجنسيه باستراتيجيه معينه، الهدف منها ان الناس تمتلئ عقولها بشهوات تمنعها ان تفكر جد. جوستاف يا رجل، والناس ايام زمان كانوا يبيعون النساء. كانت النساء يا رجل ارخص من سندويتش الطعميه عند اي بائع طعميه على الشارع. تدخل لسوق النخاسه وترى الاسداء بكل الانواع وبكل الاشكال، بكل درجات اللون الوردي وبكل درجات البني وبكل درجات الاسود. كانت يعني الدمى الجنسيه التي تباع الان كانت النساء ارخص منها ايام الجاهليه. ويقول لك ماكو كبت جنسي. منين جلبت نظريات العار هذه؟ لوبون ألف كتاب اسمه روح التربية، ترجمة طه حسين. جوستاف لوبون يقول في الكتاب إن أولاد المستعمرات اللي هم إحنا يجب أن يدرسوا طب وهندسة وعلوم، ولا يدرسوا حقوق واجتماع وتربية، لأن هاي تصيرهم أوادم. إحنا ما نبيهم أوادم، نبيهم آلات وتروس، الآلة الكبرى اللي إحنا قاعد نديرها. إذن شو اللي ساهم في؟ وما علاقة هذا بالكبت الجنسي؟ الشيء الذي تتحدث عنه والمثال لغوستاف لوبون لا علاقة له بالكبت الجنسي الذي تتكلم عنه. لا علاقة بين هذا وذاك. كيف ربطت بين هذا وذاك؟ أنا لا أفهم. تحويل الناس إلى تافهين. كرة القدم والجنس والأزياء والوناسة والدوبامين. يعني إذا ترتدي ملابس جيدة فأنت تافه، إذا تشاهد كرة قدم فأنت تافه، إذا تمارس الجنس فأنت تافه. تريد أن تحرمنا من كل شيء، تريد أن نصير كلنا مثل فلسفتي، ظهورنا معوجة ونحمل كتب رتة ونناقش. هكذا قال نيتشه، هكذا قال. التفاهة شيء عادي، كونوا تافهين واستمتعوا بتفاهتكم. لا، الحياة لا تطلب منك أن تستمتع، لا تقوم بشيء حرام. الجميل في الحياة أن الصواب والغلط موجود في الحلال والحرام. هذان هم الطريقان الوحيدان الذي يحددان الصواب والغلط. طالما أنك لم تتجاوز خط الحلال والحرام افعل ما تريد، افعل ما تريد واستمتع بما تريد. ترى ديننا ليس دين زهد، ليس دين رهبنة لكي نصير رهبان ونخصي أنفسنا ونقطع أعضاءنا التناسلية. تزوج مثنى وثلاثا ورباع، وطلق وتزوج غيرهم واستمتع. يا فاروق، خلصت مان هو المهندس الأعظم. اقرأ مان هو الكاتب تدور في نفس العالم. هناك مان هو حفيد لويد صار أمير طبيب، وهناك مان هو الزراعة عند ملك الشياطين أو حصاد ملك الشياطين. المهم ابحث أنت عن أعمال الكاتب، عندها مان هوتان رائعتان وممتعتان، فيهما نفس الجو ونفس الفايب الذي ستحصل عليه. هل أنا مازوخي تضعونني مع ماكيما؟ الكاتب كتبها لأن كانت تدرس معه فتاة كانت تتنمر عليه وكانت أقوى منه. فلابد لكم مازوخي، لم تجدوا غير هذه وإذا أنت عمتك أنا ليست عمتي، أنا إنسان طبيعي، مستحيل أقول لواحدة عمتي. يا أخوان عشان أقفل موضوعي أنا بخصوص موضوعي أنا يعني نقطة ونقفل. دامها جاية على دين وعلى تربية فالله يحييها من ساعة جت فيها كنسلة. إي والله العظيم، وإني سعيد داخليا ومبسوط. هذا اللي تربيت عليه وهذا الشيء اللي أنا يعني يا أحمد مقتنع فيه. مشاهدوك سيبقون معك مهما قمت به، مشاهدوك دائما سوف يحبونك. من يكنسلك أصلا لا يهتم بك ولا يهتم بما تفعل. أنت بالنسبة له مجرد موضوع سيتكلم عنك.
وجماهير تويتر مهما كنت، حتى لو كنت الإنسان المثالي، سوف يسبونك. حتى لو كنت تمشي على الصواب وعلى الحق سيسبونك. تويتر بما مملوء بالسحاقيات، بالمخنثين والشواذ، بالملاحدة، بعديمي الرجولة، بالناس التي تبيع بلدانها وتبيع دينها. تويتر هو الديب ويب للعالم العربي. إذا تريد أن ترى أسوأ أنواع المجتمع ادخل لتويتر. فإذا كان ضدك الناس في تويتر فاعرف أنك على حق. ويوه متى ومن؟ اصبروا عيد الدونيشن. اصبروا عيد اللقطة. انت بالنسبة له مجرد موضوع سيتكلم عنك. وجماهير تويتر مهما كنت، حتى لو كنت الإنسان المثالي، سوف يسبونك. حتى لو كنت تمشي على الصواب وعلى الحق سيسبونك. تويتر بما مملوء بالسحاقيات، بالمخنثين والشواذ، بالملاحدة، بعديم. شكرا للكبير فروس. الله يرحم جدتك، الله يرحم جدتك، والله يجعل مثواها الجنة. الله يرحم جدة أخينا فروس، والله يجعل مثواها الجنة. بالله عليكم لا تقصروا مع فروس في دعائكم. أريد كل هذه 700 أن تدعي لي أخينا. الله يرزقها الجنة، والله يرزقكم الصبر والسلوان، والله يصبركم على فقدانها وعلى فراقها. شكرا الكبير فروس، والله يا أخي لا تقصر معي. شكرا لك فروس. بالله عليكم أريد كل التعاليق تترحم على جدة أخينا. كل التعاليق لا أريد أحد لا يترحم عليها. الله يرحم جدتك يا أبو فروس، الله يرحمها، الله يرحمها، والله يصبركم، الله يرزقكم الصبر والسلوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. ألم الفراق صعب، ألم الفراق وألم الفقدان شعور صعب، والله شعور صعب. الله يرحم جدتك يا أبو فروس. في من ناحيتي، فلا تحاولون انكم تزيدون في الموضوع. ما ودي الصراحه الموضوع يتشعب ويطول. شكرا لكل الناس اللي كتبوا كلام طيب، يعني بشكل عام كل اللي كتبوا كلام طيب بشكل عام، الله يعطيكم العافيه ويجزاكم خير. واللي سبوا واللي يعني قالوا اي كلام مو طيب، الله يسامحكم، محللين ومسموحين. والله محترم شونك. هذا هو ستريمر رقم 1 في العالم العربي. عندما تكون محترم، وحتى في ردودك محترم، وحتى ضد من أساء إليك تكون محترم، هذه هي قمة الرقي والأخلاق. أتمنى لو أنا مثله، لأن أنا لو أنا في حالته كنت سأبطش. أتمنى لو أستطيع أن أتعلم منه، ولكن أنا عفوي زيادة عن اللزوم، لا أتحكم في مشاعر. إي والله ضريبة الشهرة وضريبة المكان اللي أنا فيه أنا يعني متقبلها. ويا حلوها كنسل الدين. إي والله عرفتوا، وقفل الموضوع، قفلوه الله يخليكم، أنا أبغى ننبسط. أيوة يا أخي والله أتعبتمونا يا أخي، أتعبتمونا يا أخي. استغفر الله العلي العظيم. يا أخي هل أنتم معي أم ضدي؟ ماذا فعلت لكم؟ السنغال اليوم قبلتنا، السنغال اليوم نكحتنا وسط أرضنا ووسط جمهورنا. السنغال اليوم دمرتنا تدمير. دعونا ننسى. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا العار، يا المهزلة، يا المنكح في المفرح. يا أخي ماذا فعلت لكم؟ والله لا أميل للزنجيات. كل شعب وكل عرق جميل بما لديه، ولكن لا أحب الزنوج يا أخي. لا تكلموني. الله يرفع قدرك فروست، الله يرفع قدرك ايدي. ما شاء الله، اللهم لا حسد،
اللهم لا حسد، اللهم لا حسد، اللهم لا حسد. شكرا فروست، شكرا ايدي، بالله عليكم التعاليق كلها فروست ودبليو، ايدي ودبليو، التعاليق كلها دبليو للكبيرين. ابو فروست اصبروا اصفر، اصبروا. الحسد، الحسد الوحيد السعيد في المغرب الليله هو انا، الوحيد الذي يبتسم في المغرب باكمله هو انا. المنتخب خاسر وانا جالس اجني الاموال. الوالد يريد ان يفقع خصاويه، الوالده بح صوتها من شده الصراخ، اخوتي الدمعه عند خدهم وانا جالس اضحك. والمال يا اخي، المال بالله عليك لا تسعد كل هذه الاموال. فلا تنسى الهم وتنسى الغم. والله انا حزين بداخل قلبي صراحه، لست حزين بعد هذه الدونيشنز والاموال التي اتتني. لا، ذهب الحزن، ذهب الحزن. نسيت انا اي كاس افريقيا، كان سيأتيني دعم هكذا وعادي لنخسر كل الكؤوسات. شكرا، شكرا للكبيرين، شكرا فروست، شكرا للزعيمين، شكرا لفروست وشكرا لإيدي. الله يرفع قدركم، الله يعزكم. نعم، نمسح دموعنا بالأموال، نمسح دموعنا بالأموال، ولا عاد تضعوني مع حباشيات. والله هذه مستحيل. يعني تخيرني بين الزواج بهذه وبين أن أقطعه، سأقطعه قبل حتى أن تقترح علي ذلك القرار. تخيرني بين الموت وبين أن أتزوج بهذه، سأفضل الموت صراحة. وجه خير هذه الزنجية، مع فتحت صورتها أتتني أموال. ممكن أجعلها زوجة ثانية، ممكن زوجة ثانية صراحة بعد تفكير، ونجيب لكم ابن نصف زنجي نصف مغربي، يأخذ أفضل ما في الجينات المغربية وأفضل ما في جينات الزنوج، ويكون عبقري مثلا في كرة القدم أو يكون ممتاز في الرياضات. فبعد تفكير لا، ممكن إذا أتت مجانا بدون مهر بدون عرس، وبعدما أكون تزوجت التي أنا أريد واستمتعت معها، هذه أضيفها، أقضي عندها الويكند، أو عندما أتخاصم مع الزوجة الأولى أقضي معها، فممكن تكون. أنا مع كايدو، لا أحب كايدو، لا يعجبني كايدو. من هذه؟ من أي أنيمي؟ دافن الرأس، الحرمان العاطفي. والله الشهي هذا المشهد، أكذب عليكم، أكذب عليكم. بعد خسارة المغرب هذا ما أحتاجه أكثر من الأموال. بعد الخسارة هل من شيء أجمل من هذا؟ هل من منظر أجمل من هذا؟ هل من شعور أجمل من هذا؟ تدفن رأسك وسطها، تنسى كل الهم وتنسى كل الغم وتسعد أنا مجرد AI فرحت. أنا أشعر بالسعادة مجرد رؤيتي للصورة، فما بالكم لو كنت وسط المشهد؟ وأكثر من الأموال صراحة، أكثر من، يعني إذا تريدون الصدق والله أكثر من الأموال. الأموال هي وسيلة لنوفر هذا يا رجل. الأموال لبداية يجب أن تكونوا رجال ثقافة يا أخي. أعتقد اليوم سيكون البث طويل لأن عندي اكتئاب بسبب المباراة، سيكون بث طويل أتوقع إذا لم أتعب، أو سأتعشى وسط البث. لا هدي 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 هدي، لا تتحمس أكثر من اللازم. نيتشه وفلسفتي، الفرق أن واحد سيتذكره التاريخ كرجل غير الفلسفة، والآخر سيتذكره التاريخ كمهرج. ممكن يتذكر فلسفتي التاريخ كعبقري، ترى غالب العباقرة كان العالم ينظر لهم على أنهم مهرجون. ممكن لا تعرف ما قد يحصل. حكم لي البيع يا رجل، لا بعيدوا عن موضوع التحكيم. زوجة شقراء، لا يا الداعر، يا الداعر، يا الداعر،
ايوا ممكن تكون أرملة زوجها الزنجي مات، وممكن تكون صديقة. ما بكم تذهبون لأسوأ السيناريو، ما بكم تذهبون لأخر سيناريو من السيناريوهات. ممكن هناك مليون سيناريو ومليون احتمال. أيوا بطولة الكمال لله. سأغطي لكم البطولة بإذن الله إذا وصلت للسعودية ولم تحصل لنا مشاكل في الطريق بإذن الله. أنا أفضل من أودن، وأنا بالنسبة لي بطولة محسومة. وصلت إلى 500,000 ريال سعودي كاش. بإذن الله. إذا أطلنا في البث نعم ممكن نتابعها. لو جلدي ماسك كان بيكون عندي كونديشن خارق. كولمان عنده صراحة البطولة ليست عادلة. كولمان قصير، البناء العضلي عنده أسهل. يعني المجهود الذي يضعه أبو أودن متعب أكثر من المجهود الذي سيخضع له كولمان. فأنت تواجه واحد أسرع منك في البناء العضلي. كتف يدين هل كل أحد يقدر يسوي 10 كمان خلاص ما أقدر أسوي أكثر من كذا. أنا مع أبو أودن، أنا من تيم أودن، وأعتقد أبو أودن سيحقق المركز الأول. تابع جوجيتسو. اصبر أشعر بأن ستأتيني أموال أكثر. لا تقطع رزقي بالأنمي يا رجل. بمناسبة 400 اجعل البث 4 ساعات. اصبر، وأشعر بأننا سنكمل الهدف هذه المرة أيضا. هدوا ولا تخبروا كم أتانا. لا تجعلوا الداعمين يهربون يعتقدون أنه أتانا خير. اصبروا، ربما أريد جلب هدايا للأهل، فأحتاج الآن. حصلت على مال فيزا، باقي أنا أجمع مال الهدايا من السعودية. فاصبر. إذا ما عجبك توكل على الله. باخذ 500,000. هذا الشخص اللي هو منافسي أبعطيه كذا شلون يعرف حجم نفسه ولا يجي. أنا مع محمد أودن وأرشح محمد أودن، وإن شاء الله محمد أودن سيفوز. انتهى. نحن متوحدو الأنمي يجب أن نقف مع بعضنا البعض. نحن عشاق الأنمي إذا لم نقف مع بعضنا في هذه البطولات ونساند بعضنا فمتى سوف نقف مع بعض؟ مليلنا من الكلاشات. معلش أمنيتي أسويها بحياتي. يا العار. ما عرفت بده يوقف قلبي لأنه هو مسك لي إيدي ولا لأنه بده يوقف هو. لما لم يرشحوني لهذه الجوي أووردز؟ لم أكن أستحق الترشيح. لا أعرف عن أي فئة كان يجب أن أرشح، لكن كنت أستحق أن يتم ترشيحي صراحة. كنت سأعطي أعظم خطاب. من هذه المرة؟ والله لا طلعت قواد. كيف ترسل لي داعرة؟ على آخر أيامك فاتح وكالة قوادة. هدي لا تسيء لنفسك يا رجل. كيف أرسل لك داعرة؟ يا العار، يا المهزلة، يا التنسيق. هدي. شكرا لأخواني أحمد بن سلمان، مع أنكم ما سويتوا شيء، بس شكرا. إذا تبغاني أصير مستشارة من الحين ما عندي مانع. ماما وبابا. ملكة العفوية هذه. يا الكرينج. بن سلمان، مع أنكم ما سويتوا شيء، بس شكرا. إذا تبغاني أصير مستشارة من الحين ما عندي مانع. ماما وبابا أكيد حيقولوا أيوة. صباح الخير. وين مكتب حمد؟ بدي الجائزة عديمة الهيبة. شكرا. هذه فرصة عمر.
الحمد لله انهم لم يرشحوني. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. كانت ستكون مهزلة لو مترشحا في هذه الظروف. يا جوائز العار، يا المهزلة. لقطة إنسانية من روك ستار. أيوا أعطوا نسخة مبكرة الوصول من GTA 6 لواحد فيه سرطان. بيج دبليو روك ستار، بيج دبليو روك ستار. ف متابعيك فجروها بماذا؟ إلى الآن فيت سترينج مملكة العهر. هل يسب هذا دولة عربية؟ أعطوه بلوك. أي واحد يسب دولة عربية مهما كانت ويسيء لبلد عربي في هذا البث البلوك. كل البلدان العربية على رأسنا، كل العرب وإخوتنا المسلمين تاج فوق رأسنا. لا نسمح بهذه التجاوزات. أيوة إلى الآن أنمي فيك سترينج يتجبر. سنتابع كل الحلقات. اصبروا، الأنمي سنتركه على نهاية البث. ما بك الله ناعم الملامح ورأسي كبير صفر هيبة، صفر حضور، صفر كاريزما، ضعيف. المجاعة، المعنى الحقيقي للمجاعة الجوع. توقفوا عن فيديوهات الاي اي، والله مخيسة يا اخي، حلبتموها. ايوه شوغو ماكاشيما تزوجت فهددوها. وات؟ مؤدية صوت مكبة من انمي رجل المنشار تتعرض لتهديدات بسبب اعلان زواجها. طيب يا جماعة، مؤدية صوت مكبة واللي اسمها توموي كوسونوغي اعلنت في منصة اكس على انه هي تزوجت من شخص كانت تواعده من ايام الجامعة. طبعا ما اعرض عن تفاصيل ابدا هذا الشخص، لانه هذا الشخص يعني خارج مجال الترفيه او خارج مجال الانمي زي مؤدين الاصوات الثانيين. طبعا من بعد هذه التغريدة بساعة واحدة جاها كمية تهديدات وكمية ناس قاموا يحرقوا الفقرات حقت شخصية ماكيما او معظم الشخصيات. يا رجل، عشاق الانمي قمة التوحد. عشاق الانمي عبارة عن مهزلة. إذا كنت تحب الانمي وتحب تخلف يا اخي، والله متخلفين. قمة التخلف وقمة العار وقمة ميه. كملنا مقطع ماهر موصلي البارحة في الواقع. ايوه اصبروا، اذا عندكم مقاطع طويلة ارسلوها لنا، مستعدون نرى مقاطعكم الطويلة. قمة العار والكرنج. شاهد مقاطع رحاليس، ايرلينغ هالاند. ايوه يا اخي، لا تتعبون من الاموال، ركز على كرة القدم. تريدون ان تقوموا بمليون شغلة، وبعدما تنهي مسيرتك تبدأ تفتح قناة تحليل، واتركونا نحن نسترزق الله في اليوتيوب. يا العار، يا المهزلة. كيف كانت ردة فعلك على ركلة الجزاء؟ والله عادي، أنا نسيت المباراة. أنا أخبركم، أنا أغرب إنسان سوف ترونه في حياتكم. أنا الآن عادي، ما أستطيع بالعكس أن ترسل لي هدف السنغال وأشاهده وأصفق للسنغال وأخبرك بيج دبليو السنغال. انتحب. هذا ريان أعطوه بلوك، بالله عليكم أعطوه بلوك من الصباح. تصدق ريحوني منه. هارد لك من مصر، هارد لكم جميعا.
جوني سينز دايت. لما ترسل لي فيديو لجوني سينز؟ لماذا تحاول أن توصل لنا بهذا الفيديو؟ قدراتي جيدة. هذا الفيديو إذا شاهدته يعني مشكوك في أمرك، وهذا النوع من الفيديوهات إذا مهتم بها يعني عاشق الملفات لا تستطيع أن تمتعهم. ضروري تشاهد فيديو لجوني الخطيئة لكي يريك الطرق التي تقوم بها. وها أنت تعشق الملفات ولكن ليس عندك قوتهم. أنا آسف لك. رحلة البحث عن أسوأ أنمي في نتفليكس. كل ما في نتفليكس سيء أصلا. يعني جدول عرض حلقات فارس من الممالك السبع. فضفضة. أبو ماجد لا أعرف. سيتيزن كين. شاهدت هذا الفيديو، فيديو رائع صراحة. أنصحكم بمشاهدة فيلم سيتيزن كين، من أفضل الأفلام في التاريخ. لا أضعه ضمن التوب 10 عندي، لكن هو فعلا فيلم أيقوني، وفعلا فيلم من الأفلام المؤثرة. أصبر أخبر الوالدة تعد لي عشائي لكي يتعشى معكم على البث. ماما الوالدة واش وجد لي العشاء؟ صافي ملي وجد دق عليا الباب. سأتعشى معكم على البث، فهمتموني؟ ماما عادي. لا تقولوا لأمكم ماما، لا تقولوا لأمكم عادي. اصبروا نحمل حلقات الأنميات التي نريد. أي أنمي يا أخي. فيت سترينج فيك غير موجود. هي أنا مهتم بحلقات فيت. أكثر أنمي أنا مهتم به بصراحة هو فيت. يعني أنا أبدأ من الحلقة الأولى. هل تعرفون أنني أنتظر فيت أكثر من ما أنتظر لا تزودها بالأنمي؟ البث سيكون أنمي، يعني يعجبكم الأمر أم لا. إذا لم يعجبك الأمر يفضل تغلق، لأن أنا مهتم فقط بمشاهدة الأنمي الآن. نفسيتي زبالة، فالشيء الوحيد الذي سينسيني خيبة الأمل هو الأنميات. الشيء الوحيد الذي سيغير جوي هو الأنمي. يه أي جودة هذه؟ HD. ماذا سأفعل أنا بجودة الفاكين HD؟ أريد الفول HD. اشرح حلقة جوجيتسو كايسن وأنت تتابعها على أساس أنا فاهمها. فيديو ديدي لأن دعم $69، لأن دعم 69. أيوة فول HD. أنمي فيت لا تتابع إلا بال1080. يومك سعيد هندي أشقر. لو سمحت فريرين أو هيل بارادايس. فيت انسى علي، لا فريرين لا هيل بارادايس. هل من شيء أمتع من فيت؟ أنا وفيلي هذه السلسلة، أنا من مطبلي هذه السلسلة. الفريرين أو هيل بارادايس. لا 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 فيت وما أدراك ما فيت. الأعظم يا رجل، ملك الأبطال جيلغاميش موجود ويقول لي هذا فريرين. ولا زال توغاشي يضحك عليكم بتغريداته مثل الكلاب، يرمي لكم عظمة بهذا النوع من التغريدات. فعليا ايوا والله جالس يتمنكح عليكم. المغرب خسر، عرفنا. US Marine versus UK. What everybody fat looks like. احترام الكلمة.
5.5. يا أخي ضعوا مقاطع طويلة، ضعوا مقاطع طويلة لين أحس بفراغ عاطفي، لأننا وحدنا يعني. فاروق ماذا؟ كيف امتلكت إسرائيل القنبلة النووية؟ وهل سيفيدون كيف امتلكوا القنبلة؟ لا تفسد سهرتنا بالأنيمي. والله أعتقد أفضل ما نفعله هو نشاهد الأنيمي. ماذا سنفعل غير الأنيمي؟ المقاطع مملة، كل شيء تكلمنا عنه، أنا نفسيتي خرق، فأفضل ما سأفعل هو مشاهد أنيمي وبعدها انتهى. لأن أنا بنفسي النفسية عندي صفر، ليست أفضل شيء. باقي للحلقات وقت قليل. متابع فيلم ثقافي، أيوا فيلم ثقافي سيكو سيكو. سيكو سيكو دحنا عاوزين نيكو، سيكو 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 دحنا عاوزين نيكو. سؤال: لما تبحث عن صوري وأنا صغير وصوري أيام المراهقة؟ هل تشتهي أن أفعلها بك؟ هل ترغب بأن أفعلها بك؟ لما تبذل مجهود كبير جدا في إيجاد هذه الصور؟ اصبر رقل، أنت من وضع الصور السابقة. إذا كان أنت سأعطيك بلوك، لأن اصبر أرى هل هو نفسه. يضع الصورة أكثر من مرة، يركز على الصورة. خذ بلوك يا أخي، تريد تنقص هيبتي أم ماذا؟ خذ بلوك، تريد تدمر الهيبة أنت. لا عاد نرى لك أي شيء ونرتاح منك. لو مرة واحدة أقول متفهم، لكن مرتان لا، مشخصن أنت وأنا سأشخصن أكثر منك. كم باقي لي الحلقات؟ لم يبقى الكثير. غيروا في العنوان: بث متابعة فيت. بث متابعة فيت سترينج فيك. شاهد هذا، شاهدناه أصلا على البث. أنا أحتاج إلى شيء أنا أستمتع به، فهمتم؟ وأنا أندمج مع حلقته. لهذا سنشاهد فيت. سنكمل 3 حلقات منه، بعدها نرى. غالبا يا سأغلق البث يا ما لا أعرف. مهم لننهي 3 حلقات من فيت. اصبروا، أضعت هاتف. أين وضعت الهاتف؟ الله أعلم. هو الهاتف. يا رجل، الهاتف عندي كله متشمتون، كله شامتون، والله الرسائل كلها شماتة. يا رسائل الشماتة. هل خوفك من المستقبل سوف يغير المستقبل؟ أنا سأسألك سؤال: هل خوفك من وقوع أشياء سيئة يعني أن لن تحصل أشياء سيئة؟ هل تؤمن بالله عز وجل وتؤمن برسوله؟ أقداركم تؤخذ بأفواهكم، فكن إنسان إيجابي لكي يرزقك الله بالأشياء الإيجابية في حياتك. لا داعي لتخاف، نحن مسلمون، مصائرنا وأقدارنا بيد الله عز وجل. الله من يختار لنا، ولا يختار لنا ما نريده، بل يختار لنا ما نحتاجه. فحتى إذا أتاك شيء سيء فالله عز وجل
سيجعل هذا الشيء عبارة عن درس لتتعلم لتصير مستعد لما هو قادم. ف إلا الأنيمي انسوا. لنا مدة لم نشاهد أنيمي. أنا جوي أنيمي. إذا لا يعجبكم اخرجوا، لا تفسدوا علينا. أو دعوني أغلق البث وأذهب أشاهد وحدي، لأننا الليلة مشاهد أنيمي مشاهد. فأنتم اختاروا، هل أشاهد معكم أو أشاهد وحدي؟ اعتبروا البث انتهى. الحلقة 0 شاهدناها أصلا على البث. لا تتباكى وتهدد. لا أتباكى. أنا أخبركم، هل تريدون؟ إذا لا تريدون اخرجوا. إذا لن تخرجوا اتركوني أنا أذهب وأشاهد. يعني بسيطة وسهلة. أين التهديد هنا؟ تم. سنشاهد أنيمي فيت سترينج فيك. للذي لم يشاهد السلسلة أنا سأشرح لكم ما هو أنيمي فيت، وسأوقف كل شخصية وأعرفكم بالشخصية وسأبذل المجهود. أنيمي فيت. يا أخي أنا مهتم به، أنا مهتم بفيت يا لورد. سأشرح لكم قصة الأنيمي. الأنيمي عبارة عن حرب مقدسة. هذه الحرب تتم بين 7 ساحرة، كل ساحر يستدعي بطل من أبطال التاريخ. عبارة عن باتل رويال. يبقى فيها فائز واحد. الفائز الكأس المقدسة تسمح له بأمنية بسيطة وسهلة. هذا هو لور القصة. هناك منظمات، هناك سحرة. حتى إذا لم تشاهدوا المواسم الماضية ستستطيعون الفهم. ها هو الأنيمي فيت سترينج فيك. عبارة عن حرب مقدسة، وكل ساحر سيستدعي خادم سيمثله. الخادم هو بطل من التاريخ، والأبطال مختلفون. لن أحرق عليكم شخصيات الأبطال. هل نتوكل على الله؟ نبدأ. أخبروني متى نبدأ. أخبروني. نتوكل على الله ونبدأ. كل تعاليق 69 لكي نبدأ. الجميع الشات 69. كل تعاليق 69 كي نبدأ. ايوا والله الخاص انفجر رسائل شماتة. هي واكتبوا على الأقل هارد لك. والله حتى هارد لك لم يكتبوها يا رجل. يا الواتس، يا المهزلة.